سلام، مرحبا بكم، تفضل. تفضل، مرحبا يا وليدي، تفضل تفضل. ريت السيدة كيفاه؟ ولية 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 من غير ها؟ بعد خرجوا من برا البيت وبعد تشحت العزوزه، تشحت مرة كبيرة ب 80 سنة، وهي يا وليدي ماني ولدك امك، ماني بنيتك، ماني خيتك. مشات مازالت هنا المراة هذه ولا مشات؟ هاي جاي هاي جاي هاي جاي من فجعه روحوا بها اولادها البارح في حال هكاك، دخلوا الباب هذا وشعلوا النار غادي، وجاو دخلوا الباب هكا بفساقهم وحطوا العجلة لهنا، زوز عجل في الجامع. دخلوا معهم عجله؟ عجله مالا شحرقه هذه، عجله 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 العجلة عجله عجله كبيرة حطوها لهنا وهي كلها لوح. شبيه يا قاي، بعض ما شافوا النار كلت بعضها يخرجوا يتزرقوا وخرجوا محاصرين، ويجي النساء الاربعة محصورين، يقول لك يعملوا شبحة الحاجات، هما خرجوا والمراة قامت وهو تصيح وتندب ودقت على الجيران باش جاهم عملوا تليفونات وعملوا ما يعرفوا شيء. لا جاهم عشرة الحريقه، الحريقه والحاكم كلها جاي الحاكم. انا ما عادش ولا فما عرب الولاد الحومه يعسوا في الليل، يعملوا دورية، الشرطة تعمل دورية في الليل، ولاد الحومه يعسوا. وقتاش باش ترجعوا تعملوا الحضارات نتاعكم هنا؟ باش يعملوا اليوم حضرة. اليوم باش يعملوا واحدة؟ باش يعملوا ما تبطلوا حد شيء وعملوا كل شيء. اليوم باش يعملوا فرشوا الجامع باش ينظفوا، نظفناه هذاك كان في حملة رايات وما قالنا شيء، ما قالنا شيء. عطونا خبزتنا هذه، خبزتنا تعيش منها 100 راجل. بطالة. ترجعوكم الناس، احنا نعاونوكم برا، ما كومش وحدكم. ما كومش وحدكم، احنا واقفين معاكم ما نخليكمش. ربي يفضلكم، ربي يفضلكم، ربي لا ينحيكم. راكم توانسة كيفنا. احنا ما غاضتنا الا هذه الخدمة، خدمة راك تحل في رمضان ونخرجوا نبيضوا الخدمة، راك كيف تحل الخدمة تشم الريحة، اللهم صل على النبي، الكتب هكا بالريشه بالاحبار مكتوبة وكتبتها تاريخ له تاريخ، راه هكاك انت مسلم، هذا مسلم. علاش عملت لك المراة هذه؟ ايش عملت لك؟ هي مدفونة، هي تاكل منها عيل، لا هي عيل. عيل صار المريض اللي يجينا لهنا من السبيطار راسي وين من كل بلاصة تجينا، يجوا في الصيف يرتاحوا بقعات مساكن ياكلوا طيب، تجيب الناس الكسكسي، يجيب تصدق علينا، تصدق اللحم، ياخذ كل حدا طريف طريف، تجيب العلالش، تجيب لكل قدير وقدره، ونوكلوا الناس، نوكلوا الناس المزمره ما عنديش. علاش؟ علاش؟ عملنا الربي، ايش عملنا؟ جاكمش ناس باش يشوفوا جات الصحافة. من الوزارة، من جا وزارة الثقافة. جا وزير الثقافة، جات الوالي، جا المعتمد رئيس البلدية، الصحافة نتاع تونس كلها جات البارح برك من المانيا لهنا. وعدوكم باش يرجعوا يصلحوا؟ لا، باش الثقافة، ميدان الثقافة المسؤولة بها نتاع الاثار هي اللي قالت لك الثابوت، هما الاثار هما اللي يحبوا يعملوه. العباد تبرع بالجريري، بالقطاب، بالدهن، جابوا لنا الدهن كثر خير. شنو اللي حاجتكم؟ فماش حاجة حاجتكم بها توا معناها؟ تقدروا عليه جيبوه خويا، تقدروا عليه جيبوه، تقدروا عليه. هاي جاية خاطر كزاز يا روكين، هاو جايين. فماش حاجات خاصة حاجتكم بهم؟ اللي تحبوا جيبوه خويا. لا، نجموا نعطيكم إعانة مادية وفلوس أي وكل يعطونا، شيء، أي أما يعطونا. فماش حاجات حاجتكم بهم، أجهزة حاجتكم أي بهم. أجهزة، ثريات، هم خلوها زقف وقاع، ثريات كلها مشيت، مشيت الداخل والبرا كلها مشيت. جريري كل شيء. قطاع زاد مشينا الكل. الأخرى فماش زاد؟ كل مشيو، مشيو. خلونا شيء. مش داخل توا، مش شبيه؟ C'est essentiel، قبل الثريات. هذيك وكان مشي المرأة مسكينة، اللي المرأة كبيرة ديشة وكل شيء، الأخرى فاقت اللي قالت لها اجري اجري قصي يا حبيبة قصي الضوء، بقيها نزيدوا والله نمشي. تاع صح. أكثر من قال ريت والله تاع صح. ريت مشيت شعر. كان ما قصتش الضوء يكونوا العباد فحم ما يبقى فيها شيء. ها؟ ها؟ وزارة الشؤون الدينية جاوكم ولا؟ جاو، ما بقى حد، ما بقى حد علينا، ما بقى حد. الدولة مصيبتهم يا خويا، الدولة مصيبتهم. جاونا قبل راهم الرجال هذا دعانا لبرا، شدوهم قال لك هذا اشتراك بالله، هذا اشتراك، اعطونا ما ناكلوا وما نصرفوا وما نعملوا، تو بطلوا، ما عندناش، هذه لمتنا، هذه ما سقطوا منها في الخبز. عليه هكا. هذا ما عندناش، نمشوا الحاكم نشروا، ما عندناش، هذه 35 سنة احنا فيها. سامحني، ما نعرفش، شفت في الانترنت تصور نتاع القرآن محروق. يا ولدي، 200 مصحف، 200 مصحف. دايمين على السفارة نتاع الامريكان على فيلم. زعما اللي عملوه هما حشوهم ولا الفيلم أسود. لا، لا. فهذوما علاش يخافوا؟ معناتها هذا ايماجين الحكاية نتاع القرآن صارت في فرنسا في جامعه مش روح حرب. راه مش رانا شحالنا بلا كان. الور هذا شحالنا اكثر من مقدس، اكثر من القرآن. القرآن يحرقوه، معناها عنده تاريخ. تاريخ صدرت بيه، ما نعرفش جيت قبل ولا لا، حتى اللوح ما عادش هذاك الفيصل هذاك نمشي نجيبوه تو، هذاك مش عارف. اللوح sont des artisans، ما نعرفش جيت قبل ولا لا. وليا مرحبا بكم، ربي يفضلكم. Et c'est pour ça que ça va être plus facile quand ils sont plus douloureux. الحجر اللي وراه هذاك يلزمك خبره في الواحد، لازمك عندك دار عربي تستانس ومتليع منها. لا نعم، دار عربي ما عنديش خبره في البني. تولدت في شهر احنا خرجينا باش نبداو توا، قلنا tout de suite توا احنا je des sous انا باش ندبر. انا خرجت نسيت تفكرت. تو حاليا خاطر يجي الصحافة تصور مسكر فيه عليه الباب ديما مسكر. فما برشا ختمات ما لقيناهمش، فما ختمات فضة كانوا في وسط التابوت ذابوا عليها. واحدة عجلة ولا حاجة. حاجات حاجتهم بها، فما حاجات حاجتهم بها. لو كيما ذاك مش يهزوهم يحطوهم في بولار ويديروا منع عام وبرشا حاجات. وقت صارت هذا يرجعوهم يحطوا لي كوتوات صغار ولا حاجة، يحطوهم بالصفحات. اليوم تو نمشيو بالميعاد. هي التحدي. هي بالعكس. ما نجموش نعملوا منها شغل، منها نعاونوا زين شغل مثلا نجيبوا اقلب الكتيبة. هذوما ما سنرينا. عمل يتعمل يتعمل. كان هو من الاحداث ونعملوها ومنها فهمت؟ عايش خويا، عايش خويا، عايش خويا، عايش، مرحبا بك. أنا ولدكم راهو ولد التجديد راني. الفيديو بحث على لا. parvenus à instaurer un climat de peur اللي الناس ولات تتحرك. هذوما c'est les méthodes militaires. ثامر نشوفوا. À cause d'une balle perdue, balle de sommation. ثامر نتاعنا le jeune député نتاع قابس. Donc, Les structures médicales, ce sont.